فيكم البلاد راهي في حاله. بابا نشوف ال télé في الشروق هذيك، راكم في حاله، راكم في حاله، on dirait في فلسطين عايشين. اسمع، قول له بوتفليقه قريب يدي quatrième. فرنسا يمدوا لك سكنه بلاش، تاكل بلاش، تشرب بلاش، وتعيش بلاش، غير باللاطاي برك تعيش في فرنسا. في البلاد non، تموت نحي درسها 100,000، تروح ليه 100,000، وين تروح غير 100,000 100,000 100,000 حتى ان تموت، حتى ان تولي هاك سنيك يدودو. هنا تروح chaque 15 jours، une semaine، نروح ندير détartrage، نحي الصفوريه. في البلاد عم بالك فمي كامل يولي marron، يولي marron من القهوه وزلت له، قهوه وزلت له، يولي marron. هنا non، chaque fois نروح détartrage، طا طا طا، هاك نولي. بلاد ما نهودلهاش، نموت نموت هنا وما نهودش البلاد. قول قصدك changement. Complètement. يا اخي دارها في بوتفليقه. واش دار؟ استكالك شوية الامور. بنقص bâtiment. اه. لا، l'Algérie عندها les moyens باش تبني غير bâtiment. قادرين نقولوا خدموا لفرنسا، خدموا l'Europe ولا لا؟ Les jeunes عندنا، خدامه عندنا، قاريين عندنا، اليد العامله كاين. رئيس ميت، رئيس ميت. مش قاعد يحكم. ها وينو الرئيس؟ انت تشوف في رئيس؟ من قاعد تشوف فيه انا رئيس 30 secondes تشوف رئيس. عنده ياسر ما شفناهش في ال télé. صوروه يخرجوه لنا. قواد. بالكش فيديو قديم، بالكش تدري. يجي ناس جديد على jeunesse، c'est bon، فد وقت نديروا ثوره، حروا بلاد، ça y est، c'est bon. تشوف كاينه 1000 عالم في شيكاغو برك، فهمت؟ عندنا العلماء، عندنا les capacités، ما كاين حتى في بلاد عربيه خلاف les capacités humaines اللي عندنا، العباد البشر، الطاقات البشريه اللي عندنا. ما بوتفليقه هادو الناس كاع الجماعه، اسمح لي، الجماعه تاع الثوره هادو كاع اللي داروا الثوره واللي المجاهدين وجبهه التحرير هادو، il faut كاع يروحوا nouvelle génération، nouvelle technique، nouvelle. شوف الدنيا هذه، فهمت؟ هادو جماعه كاع يروحوا، ما يحتاجوهمش. علاه حنا عايشين هنا؟ انا عندي 12 سنه وانا هامل هنايا، فهمت؟ بسبتهم. تقراو journal على بالك مش صاري. انا لا، انا حاب حاجه واحده مش على حسب شعرك يا خويا. انا حاب نشوف ميمتي في البلاد. البلاد كامله تخلى، je m'en fous mon frère، parce que انا البلاد ما عطاتني والو. جيت في فلوكه، عم بالك كيف دير بيا في الماء هكا دير فيا، فهمتي؟ حاشاك البوله بولت على روحي، فهمتي؟ باش جيت وصلت هنا الحمد لله، فهمتي؟ شفت الموت. واش هربت تما انت في الجزائر؟ واش هربت؟ كان عندهم اليورانيوم قولها، عندهم بترول قولها، عندهم ذهب قولها، عندهم الغاز قولها. فرنسا ما عندها والو، عايش الشعب ياكل من الشعب. la faute تاع من هذه؟ تاع من دي ترى هذه تاع عماري، تاع العماري اللي عنده ولده عنده double nationalité، تاع كيف كيف وزير الداخليه، كلهم عندهم صواردهم في سويسرا مخبيين، كلهم عندهم صوارد في سويسرا. مارادونا هود البلاد عطاوه مليار. الشعب راهو ي galérer. كاين ناس عنابه grande ville، وهران grande ville، Alger grande ville، كاين ناس عايشه في الفيلاجات مازالوا يعمروا الماء بالبهيم خو، على بالك؟ بالبهيم، بالبهيم. راسو يجي يداوي في عم بالك c'est à l'ancienne، خلا العين ما تجيش ب3 ايام. عم بالك من جيت لفرنسا jamais راح ضو خو، لا لا، jamais راح ضو. انا مع بوتفليقه، انا مع بوتفليقه، وربي يجيب له الشفاء، فهمت؟ ربي يجيب له الشفاء. ربي يشفيه، هذيك هي، ربي يشفيه. ربي يجيب له الشفاء وربي يعدل البلاد. نحن مع بوتفليقه دائما. يعني البلاد. مع بوتفليقه دائما. mais يجيبوا لنا سمير شعبنا هذاك، سمير شعبنا هذاك فوتينا عليه باه طلع للبرلمان، من بعد دار علينا ما بانش، ما ça fait 2 ans ما بانش، وعلى les billets de voyage في les vacances. هذا c'est des députés. Ouais، député سمير شعبنا هذاك جيبوه، لازم نتفاهموا معاه. تحيا بوتفليقة، إن شاء الله c'est lui qui gagne. Il faut pas un changement؟ Il faut pas un changement؟ Non, non, non. Vous êtes confiant avec le président actuel؟ Oui. C'est le meilleur changement qu'on a eu. Son état de santé؟ Des critiques par contre. Il faut plus d'aide et de soutien, je pense. Vous pensez pas qu'il faut laisser la place aux jeunes pour gouverner؟ Ben, on peut faire un, comment dire, c'est un compromis. On peut mettre un jeune avec lui pour qu'il apprenne d'abord. Peut-être après, oui. بوتفليقه قول له que tu penses à tes citoyens là-bas, pense un peu aux immigrés, tu lui donnes le logement comme tout le monde. Et là, je suis avec lui toujours, moi. Je vote pour lui, mais لازم يخمم علينا شويه، اللي عندي 52 سنه هنا ما عنديش شبر هكا في البلاد. في افريل على من تفوتي انت؟ ها؟ في افريل. ما نفوتي حتى على واحد انا، parce que c'est-à-dire يا تبقى بوتفليقة، كيما يا راهي، بوتفليقة، اسمع، تبقى كيما راهي الدوله. علاش لمن انا نفوتي؟ ها c'est des clans، ما تنجمش، y a pas de choix، c'est des mafias، c'est-à-dire ça y a pas de choix، mais الدوله راه مهملينها، même هذوما هما يسرقوا والشعب يسرق. انا نعرف واحد صالح ما يديش تاع الحكومه. ها. الشعب الجزائري فاق، ما بقاش تاع مظاهرات وما بقاش تاع مشاكل. من الاول حتى الثاني صاحبي، تحية الجزائر من الاول حتى الثاني، من الشبكة للشبكه. Allez معاك. هذه les jeunes اللي تشوفها هذه، pourquoi ils sont là؟ Parce qu'ils ont été pas responsables. Il faut répartir la responsabilité. Il faut pas prendre le monopole. Et vous faites à tes assiettes. Tu fais à ta façon. Tout ils ont fait à leur façon. هذه تشوفها كل ضحية هذه. لا، الشعب الجزائري كامل متهني، soit بوتفليقه soit une autre personne. Façon ما كانش pour le moment، ما كانش واحد يدي بلاصة بوتفليقه. Façon رانا معاه، si نلقاو واحد خير منه ويحكم البلاد. احنا ماذا بينا واحد يخدم البلاد ويشوف الشعب، surtout les jeunes تاعنا، ماذا بينا يكونوا ثم bien. انا ما يقدر laisser la place aux jeunes، وما يحبوش بوتفليقه، الناس ما يحبوش التلمسانيين، صح ولا لا؟ Ouais, normalement, on est vrai, mais quand même, il a bien travaillé. Ah, صح ولا لا؟ ما كاين حد كيف في بلادنا.